القبيلة في الجوف يفوق تأثيرها الجانب المجتمعي، هي قوة توازن تاريخية، وحين تعلن النكف فإن الرسالة تتجاوز حدود الغلاف العابر إلى ما يشبه الإنذار الأخير. للمرة الثالثة خلال أسابيع تعود قبائل دهم إلى الاحتشاد ضد الميليشيا الحوثية بعد إعادة اختطاف الشيخ حمد بن راشد فدغم الحزمي، في خطوة فجرت موجة غضب واسعة وأعادت خطوط التوتر إلى الواجهة من جديد. على الطريق الرابط بين صنعاء والجوف نصبت قبائل دهم أولى نقاطها القبلية، وقطعت الخط الرابط بين العاصمة المختطفة والجوف، معلنة النكف العام احتجاجاً على ما وصفته بنكث الحوثيين للعهود والضمانات القبلية. بحسب المصادر فإن الإفراج السابق عن الشيخ الحزمي جاء عقب وساطات وضمانات قبلية دفعت القبائل إلى رفع المطارح وإنهاء التوتر في اليتمة، قبل أن تعود الميليشيا وتختطفه مجدداً بطريقة عدتها القبائل إهانة مباشرة للأعراف القبلية وللوساطات التي جرى التفاهم عليها. ومساء الثلاثاء تحولت نقطة الحتار الشمال صنعاء إلى ساحة استعراض قوة، بعدما دفعت الميليشيا بأكثر من 50 طقماً عسكرياً لاعتراض موكب الشيخ الحزمي واختطافه مع عدد من مرافقيه وأفراد أسرته واقتيادهم إلى جهة مجهولة. الحادثة قرئت قبلياً كرسالة تحد لمشايخ الجوف، خصوصاً في ظل تصاعد الخلافات المرتبطة بممتلكات ومنازل تقول القبائل إن القيادي الحوثي فارس مناع استولى عليها منذ سنوات. وخلال الأسابيع الماضية شهدت الجوف حالة غليان متواصلة مع تصاعد الاحتقان بين الميليشيا ووجهاء القبائل، في ظل اتهامات للحوثيين بمحاولة تفكيك البنية القبلية وإضعاف نفوذ المشايخ الرافضين لسياسات الميليشيا. وتتهم القبائل الحوثيين باستخدام سياسة الاختطاف والضغوط العسكرية لكسر أي موقف معارض، مقابل الدفع بمشايخ موالين لها لفرض واقع جديد داخل المحافظة. يرى مراقبون أن عودة النكف القبلي بهذا الزخم تكشف حجم التصدي في علاقة الحوثيين ببعض القبائل التي اعتمدت عليها خلال سنوات الحرب، خاصة في مناطق الشمال، فالجوف التي ظلت واحدة من أكثر المحافظات حساسية قبليا وعسكريا تبدو اليوم أمام موجة توتر مفتوحة قد تتجاوز حدود الاحتجاج القبلي إلى مواجهات أوسع إذا استمرت الميليشيا في سياسة التصعيد وكسر الأعراف القبلية.